رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني اني ارى في المنام اني اذبحك فانظر ماذا ترى قال يا ابا تفعل ما تؤمر ستجدني ان شاء الله من الصابرين الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد وقال تعالى ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد وقال عز وجل بيننا الله لحومها ولا دماؤها